بص، هو انا عارف ان اسم لويس سواريز بالنسبه لك هيكون عباره عن ثلاث حاجات. الاولى فيهم انه ماكينه اهداف لا تتوقف، والثانيه طبعا هي فترته مع ثلاثيه الام اس ان. اما بقى الثالثه وهي كميه العض والشغب اللي كان بيقدمها لنا كل شويه. والحقيقه بقى ان انا عشان الخص لك المقدمه فاحب اقول لك ان ذكر جميع تفاصيل النقط دي على مدار الحلقه ده عمره ما هيخلينا ننسى ان سواريز احد اهم المهاجمين في العقد الجديد. وده بقى لو هياكد على شيء فاكيد الشيء ده هو ان حلقه النهارده هتكون مكتمله بكل تفاصيل مسيرته سواء داخل او خارج اطار كره القدم. المهم لويس سواريز كان من مواليد الاوروجواي سنه 87. بدايته بقى كانت في ناشئين نادي اللوتريو الاوروجواني سنه 94. وعلى الرغم من انه كان 7 سنين الا ان مع الوقت بدات تظهر موهبته، وده بقى اللي سهل عليه انضمامه لنادي ناسيونال الاوروجواني سنه 2001، السنه اللي سواريز بدا فيها مشواره مع النادي واتدرج مع مراحل الناشئين لحد ما اخيرا يتم تصعيده للفريق الاول موسم 2005 2006. الموسم اللي على الرغم من ان سواريز كان لا يتجاوز 18 سنه فيه الا ان تسجيله 10 اهداف يخليه واحد من اهم اسباب فوز النادي بالدوري الاوروجواني. وده بقى اللي سهل على كشافين نادي جورنينجن الهولندي العثور على احد اهم المواهب الموجوده في الاوروجواي وامريكا الجنوبيه كلها. وفعلا يتم انضمام لويس سواريز لجورنينجون بمبلغ 800 الف يورو. وبعد اتمام الصفقه سواريز يبدا موسم 2006 2007 بتطور كبير في مستواه لدرجه انه شارك في 37 مباراه سجل فيهم 15 هدف وصنع 7. والنتيجه لتالقه ده يكون عرض ب 3.5 مليون يورو من نادي اياكس، ولكن ساعتها نادي جورنينجون يرفض. وبعد مماطله ما بين الفريقين العرض يوصل ل 7 مليون ونص يورو. وفعلا تتم الصفقه وموسم 2007 2008 يكون الاول له مع اياكس، الموسم اللي فيه سواريز شارك في 43 مباراه سجل فيهم 22 هدف وصنع 14. والارقام دي بقى كان ليها اسباب كتير بجانب مستواه، وهي مثلا ثنائيته مع هونتلر اللي بيها على الرغم من خساره اياكس الدوري الا انهم كانوا اول وثالث هدافين الدوري. عشان بقى بعدها سواريز يبدا موسم 2008 2009 بنفس قوه الاداء لدرجه انه شارك في 42 مباراه سجل فيهم 28 هدف وصنع 17. وساعتها برضو على الرغم من انه كان تاني هدافين الدوري بالاضافه انه يكون افضل لاعب في الموسم الا ان برضو اياكس يخسر الدوري. وده بقى يزعل سواريز جدا. وطبعا اللي هيسالني على زعله فهقول له ان سواريز في الموسم الجديد انفجر حرفيا لدرجه انه شارك في 48 مباراه سجل فيهم 49 هدف وصنع 24. ايوه زي ما سمعت كده، اللاعب اللي لا يتجاوز ال 22 سنه قدر يشارك في 73 هدف في 48 مباراه، واللي طبعا بيهم مش بس يكون هداف الدوري ولاعب الموسم في الفريق، لا ده كمان يكون لاعب الموسم في هولندا كلها. وطبعا النتيجه للكلام ده انه يكون من اهم اسباب تتويج اياكس بكاس هولندا كاول بطوله له مع النادي. ولا استنى، ده القصه ما انتهتش على كده، ده بعدها مع نهايه الموسم تيجي له استدعاء للمنتخب في كاس العالم 2010، البطوله اللي فيها سواريز كان من اهم اسباب وصول المنتخب لسيمي فاينال البطوله، وتحديدا بعد ما قدر يصنع هدفين في الفوز على جنوب افريقيا وبعدها يسجل في الفوز على المكسيك، واللي بقى يصعد الاورجواي لمواجهه المنتخب الكوري في دور 16 في المباراه اللي فيها سواريز تالق وقدر يسجل هدفين، واللي بقى يصعد منتخب الاورجواي لمواجهه غانا في ربع النهائي في المباراه اللي كانت قويه جدا واستمر فيها التعادل حتى ياتي التدخل الاسوا في كره القدم وهو تصدي سواريز للكره بالشكل ده، واللي بيه مش بس يقضي على احلام غانا في الصعود للمربع الذهبي، لا ده كمان يحرم قاره افريقيا كلها من زياده عدد المنتخبات اللي هتشارك في النسخه الجديده. وده بقى اللي كان هيتحقق في حاله صعود منتخب افريقي للمربع الذهبي لكاس العالم، ولكن بقى سواريز يتصدر ده كله ما علينا. المهم بعدها الاورجواي يصعد لمواجهه هولندا في قبل النهائي في المباراه اللي تنتهي بخساره الاورجواي، وحتى بعد مواجهه المانيا على المركز الثالث يخسر المنتخب بنفس النتيجه، واللي بيها الاورجواي حقق اكبر انجاز له من فتره طويله وهو حصوله على المركز الرابع في كاس العالم. عشان بقى بعدها سواريز يبدا موسم 2010 2011 بالمشاركه لحد نهايه الدور الاول في 24 مباراه ويسجل 12 هدف ويصنع 11، واللي بيهم يكون واحد من اسباب استمرار اياكس في الصداره. ولكن لو اتكلمنا عن اهم تفصيله له في الدور الاول فبالتاكيد هتكون عضته للاعب ايندهوفن، واللي بيها اداره اياكس اتخذت قرار ومعاقبه اللاعب 7 مباريات بعيد عن الفريق. ولكن لحسن الحظ ان ساعتها مع الانتقالات الشتويه يكون في عرض له من اكتر من نادي اوروبي، ولكن ساعتها دفع ليفربول 16.5 مليون يورو يحسم الصفقه. وفعلا سواريز يقضي الدور الثاني مع ليفربول بالمشاركه في 13 مباراه ويسجل 4 اهداف ويصنع 5، واللي بيهم يكون واحد من اهم اسباب صعود ليفربول من المركز ال 13 للمركز السادس. عشان بعدها ومع نهايه الموسم يتم اعلان اياكس بطل للدوري واسم سواريز يكون موجود، وبعدها يتم انضمامه للمنتخب في كوبا امريكا 2011، البطوله اللي فيها سواريز قدم اداء جيد جدا لدرجه انه سجل وصنع في اول مباراتين. وبعدها استمر الاوروجواي لحد مواجهه منتخب بيرو في قبل النهائي في المباراه اللي ثنائيه سواريز فيها تحسم الصعود لمواجهه الباراجواي في النهائي. في المباراه اللي استمر فيها سواريز على تالقه وقدر يسجل هدف ويصنع الثاني، واللي بيهم يتوج المنتخب الاوروجواني بطل لكوبا امريكا لاول مره من اكتر من 15 سنه. وطبعا ده كله على يد سواريز اللي مش بس كان راجل مباراه النهائي، لا ده كمان يكون افضل لاعب في البطوله بالاضافه انه يكون تاني هدافين البطوله. عشان بقى بعد الموسم الكبير ده سواريز يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 39 مباراه ويسجل 17 هدف ويصنع 9. وقله الارقام دي كانت بسبب ايقافه من الاتحاد الانجليزي لانه ما سلمش على باتريس ايفرا في مباراه فريقه ضد المان يونايتد، واللي بسببها تم ايقافه 8 مباريات بالاضافه لغرامه 40,000 استرليني. ولكن كل ده ما يمنعوش انه يكون واحد من اسباب صعود ليفربول لنهائي كاس الرابطه، وتحديدا بعد ما قدر يسجل هدف ويصنع هدفين في الفوز على اكسترا سيتي وبعدها يصنع في الفوز على برايتون، عشان بعدها تسجيله ثنائيه ضد ستوك سيتي يسهل على ليفربول الصعود لمواجهه كارديف سيتي في النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول لركلات الترجيح. وساعتها التوفيق يكون لصالح ليفربول اللي توج بكاس الرابطه كاول بطوله له من 5 سنين. عشان بعدها بقى سواريز يبدا الموسم باحتلال القاره كلها، وده طبعا بعد ما قدر يسجل 30 هدف ويصنع 13
17 في 44 مباراه. ولكن بغض النظر عن الارقام، فاداء سواريز في الموسم ده كان مختلف بكل المقاييس، لدرجه انه كان افضل تاني لاعب في الدوري بعد جاريث بيل، بالاضافه انه كان تاني هدافين الدوري، وكمان كان موجود في التشكيله المثاليه للبريمير ليج. ولكن كل الكلام الجميل ده ما ينفعش ينسينا اهم لقطه له في الموسم، وهي عضته لايفانوفيتش في مباراه فريقه ضد تشيلسي. وطبعا بما ان الموضوع في انجلترا فلازم يكون في فرقعه، وهوب سواريز ياخد 10 مباريات ايقاف، وبعدها الاتحاد يطلع ببيان رسمي يحذر فيه سواريز ان في حاله تكرار الموضوع مش هيكون ليه مكان في كره القدم الانجليزيه، وخصوصا ان هو احد قاده الاجيال الجديده. ولكن ساعتها بقى سواريز ما كانش فاضل الكلام ده، لانه كان عنده كاس القارات مع المنتخب، البطوله اللي فيها تسجيل سواريز 3 اهداف يخلوه واحد من اهم اسباب وصول المنتخب للمركز الرابع في البطوله، وده كويس وكل حاجه. ولكن بعدها بقى يركز في مشكلته مع الاتحاد الانجليزي، والنتيجه للكلام ده انه تطلع تقارير بانه عايز يمشي من النادي، وهو بعدها يطلع بنفسه ينفي الكلام ده، والنادي كمان يظهر التمسك باللاعب، وده اللي سهل على سواريز انه يرجع يتدرب مع النادي، وطبعا يبدا الموسم الجديد متاخر لاكمال العقوبه. وده طبعا ما يمنعوش خالص انه يستمر على تقديم الاداء الكبير، لدرجه انه شارك في 37 مباراه سجل فيهم 31 هدف وصنع 19، واللي مش بس يكون لاعب الموسم في الفريق، لا ده كمان يكون افضل لاعب في الدوري، واكمالا انه يكون هداف الدوري برصيد 31 هدف، واللي برضه بيهم مش بس يشارك رونالدو في الحذاء الذهبي الاوروبي، لا ده كمان يكون اول لاعب في تاريخ ليفربول يسجل 31 هدف في موسم واحد، متفوقا على اين راش اللي كان سجل 30 هدف في موسم 86 87. عشان بقى بعد الكلام الجامد ده يدخل برشلونه بعرض تجاوز ال 81 مليون يورو مقابل التعاقد مع سواريز، وفعلا تتم الصفقه، وموسم 2014 2015 يكون الاول لسواريز مع برشلونه، الموسم اللي فيه سواريز شارك في 42 مباراه. ولكن على الرغم من انه بدا الموسم متاخر بسبب العقوبه اللي كان سببها عضته الكليني في كاس العالم، اللي انه قدر يسجل 24 هدف ويصنع 23، واللي بيهم يعلن برشلونه تسيده للكره الارضيه بامتلاكه ثلاثيه الام اس ان. والنتيجه للقوه دي ان برشلونه يفوز بالدوري والكاس المحلي وحتى دوري الابطال، تسجيل سواريز فيه 6 اهداف وصناعه 3 يخلوه واحد من اهم اسباب وصول برشلونه لمواجهه اليوفي في النهائي، في المباراه اللي سجل فيها راكيتيتش في الدقيقه الرابعه، وبعدها الفارو موراتا يتعادل، عشان بعدها يجي وقت سواريز اللي سجل هدف التقدم، وهوب بعدها بدقايق يجي نيمار ياكد بالهدف الثالث، واللي بيه يتوج برشلونه بدوري الابطال بقياده الام اس ان الثلاثي اللي تسبب في تسجيل 122 هدف في الموسم ده، واللي بيه يكون اعلى معدل اهداف لخط هجوم في تاريخ اسبانيا. وطبعا سواريز ساعتها يكون موجود في التشكيله المثاليه في دوري الابطال والعالم كله، عشان بعدها بقى تاقلم سواريز مع نيمار وميسي يخليه يقدم افضل اداء له في مسيرته، وتحديدا بعد ما قدر يشارك في 53 مباراه سجل فيهم 59 هدف وصنع 24. ايوه زي ما سمعت كده، دي فعلا ارقام لاعب كره قدم غير رونالدو وميسي. وطبعا بقى النتيجه للكلام ده انه يبدا الموسم بتسجيل هدف وصناعه الثاني في الفوز على اشبيليه في السوبر الاوروبي، وبعدها يسجل 3 اهداف في المباراه الاولى وهدفين في المباراه الثانيه في كاس العالم للانديه، واللي بقى يتوج برشلونه بطل لكاس العالم. وسواريز ساعتها مش بس يكون هداف البطوله، لا ده كمان يكون افضل لاعب. وبعدها بقى يسكت، لا يطلع على كاس ملك اسبانيا يسجل سوبر هاتريك ضد فالنسيا في قبل النهائي، واللي بقى يصعد برشلونه لمواجهه اشبيليه في النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول لاكسترا تايم، وهوب بعدها جوردي ألبا يسجل هدف، وبعدها نيمار يسجل الثاني، واللي بيها يتوج برشلونه باللقب، وساعتها يكون سواريز هداف البطوله. لا ومش بس كده، ده كمان بعدها يطلع على الدوري الاسباني يقتحم كل خصوصيات فرق الدوري، لدرجه انه يسجل 40 هدف ويتوج هدافا للدوري الاسباني، واللي بيها تكون اول مره من 2009 لاعب غير رونالدو وميسي يتوج بالجائزه. ولا ومش بس كده، كمان ساعتها يفوز بجائزه الحذاء الذهبي، ويكون مش بس افضل لاعب في برشلونه، لا ده كمان يكون لاعب الموسم في الدوري الاسباني، واللي بيهم يكتمل الموسم الاعظم في تاريخ سواريز. عشان بقى بعد العظمه دي سواريز يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 51 مباراه ويسجل 36 هدف ويصنع 20، وسواريز ساعتها يبدا الموسم بتسجيل هدف في الفوز على اشبيليه في مباراه السوبر المحلي، وبعدها تالقه في التسجيل على بلباو وسوسيداد يسهل على برشلونه الصعود لمواجهه اتلتيكو مدريد في قبل نهائي كاس ملك اسبانيا، في المواجهه اللي تسجيل فيها سواريز هدف في مباراه الذهاب وهدف في مباراه العوده يسهل على برشلونه الصعود لمواجهه الافيس في النهائي، في المباراه اللي ما لعبهاش سواريز بسبب الاصابه، ولكن ساعتها برشلونه يتوج بطل لكاس ملك اسبانيا، وده جميل وكل حاجه. ولكن بقى سوء الحظ ساعتها كان في الدوري، وتحديدا بعد وجوده هو وميسي كاول وثاني هدافين الدوري، لان رونالدو وزملائه ساعتها يفوزوا باللقب. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه سواريز شارك في 51 مباراه وسجل 31 هدف وصنع 20. ولكن ساعتها البدايه كانت صعبه جدا، مش بس على سواريز لا ده على النادي كله، وده طبعا كان سببه خروج نيمار بشكل غير لائق، بالاضافه لخساره السوبر الاسباني ضد الريال. ولكن ساعتها تاثير الصدمه ما يستمرش كتير، وخصوصا بعد تالق سواريز في كاس ملك اسبانيا، البطوله اللي تسجيل فيها سواريز 3 اهداف وصناعه 2 يخليه واحد من اهم اسباب وصول برشلونه لمواجهه اشبيليه في النهائي، في المباراه اللي كانت سهله جدا على برشلونه، وقدر يفوز بخماسيه، وسواريز ساعتها كان سجل هدفين، واللي بقى يتوج برشلونه بطلا لكاس ملك اسبانيا للمره الرابعه على التوالي، وحتى بعدها في الدوري يكونوا ثالث هدافين الدوري بعد ميسي ورونالدو، يخلوه واحد من اسباب تتويج النادي بالليجا. عشان بعدها بقى ومع نهايه الموسم تجي له سيد على المنتخب في كاس العالم، البطوله اللي تسجيل فيها سواريز هدفين ضد السعوديه وروسيا يتسببوا في صعود الاوروجواي لمواجهه البرتغال في دور 16، في المواجهه اللي انتهت لصالح الاوروجواي بثنائيه كافاني، واللي بقى يصعد المنتخب لمواجهه فرنسا في ربع النهائي. ولكن ساعتها ثنائيه جريزمان وفاران يحسموا خروج الاوروجواي من البطوله، عشان بعدها بقى سواريز يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 48 مباراه ويسجل 23 هدف ويصنع 14، وبرشلونه ساعتها يبدا الموسم بالفوز بالسوبر المحلي، وبعدها يكمل الثنائيه بالفوز بالدوري، وبعدها يكون في اختفاء من سواريز وبرشلونه كلها. وحتى بعد تقدمه بثلاثيه على ليفربول في ذهاب سيمي فاينال دوري الابطال، يجي بعدها ليفربول يعمل ريمونتادا اوريجي الشهيره
الاخيره. ولكن لو انت شايف ان ده نحس، فاحب اقول لك بقى ان النحس كله كان في الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه سواريز شارك في 36 مباراه، سجل فيهم 21 هدف وصنع 12، وبرشلونه ساعتها يخرج بموسم صفر من كل الجهات، وحتى سواريز نفسه تيجي له اكبر اصابه طول مسيرته واللي كانت في الركبه، ويكون فيها تدخل جراحي واللي بيها غاب 5 شهور عن الملاعب، واكمالا بقى يخرج بفضيحه 8 ضد بايرن ميونخ في دوري الابطال، واللي بيها يكتمل الموسم الاسوأ مش بس على سواريز، لا ده على النادي كله. عشان بقى بعدها ومع نهايه الموسم يجي كومان يقول له ان النادي مش محتاج لخدماتك، وبعدها يرتبط اسم سواريز باليوفي، وكان في كلام فعلا انه هيروح اليوفي، ولكن القصه تنتهي مع انضمامه لاتلتيكو مدريد، النادي اللي كان لايق جدا على سواريز. ولكن قبل بدايه الموسم ما ينفعش ننسى تفصيله من اهم تفاصيله، هو اختيار هدفه الرائع اللي كان بالكعب ضد مايوركا كثالث افضل هدف في الموسم، عشان بعدها بقى سواريز يبدا موسم 2021 بالمشاركه مع اتلتيكو في 38 مباراه ويسجل 21 هدف ويصنع 3، واللي بيهم يكون واحد من اهم اسباب تتويج اتلتيكو مدريد بالدوري، وتحديدا بعد تسجيله هدف الفوز في الجوله الاخيره، واللي بيه يتوج اتلتيكو مدريد بالدوري لتاني مره اخر 25 سنه، وساعتها سواريز يكون هداف الفريق. وعلى نفس بقى الخطى سواريز يبدا الموسم اللي بعده بالمشاركه في 36 مباراه ويسجل 13 هدف ويصنع 3، وطبعا ضعف الارقام ده ما كانش على سواريز لوحده، لا ده على الفريق كله. وطبعا نتيجه للكلام ده ان مع نهايه عقده النادي ما يتكلمش معاه في التجديد، وهو نفسه جاب من الاخر ورجع نادي النشأة في الاوروجواي، وده معناه انه يكون الموسم الاخير او بالكتير قوي يكون قبل الاخير في مسيرته، المسيره اللي تخليه واحد من افضل المهاجمين مش بس في الاوروجواي ولكن في القاره كلها. وده بقى اللي ياخدنا لارقامه اللي فيها سواريز شارك مع الانديه في 669 مباراه، سجل فيهم 436 هدف وصنع 238، وفاز فيهم بالدوري الهولندي والاوروجواني، وكمان كاس الرابطه في انجلترا والكاس المحلي في هولندا. وطبعا ده غير ارقامه مع برشلونه، سواء فوزه بالدوري 5 مرات منهم مره مع اتلتيكو، وكمان فاز بكاس اسبانيا 4 مرات والسوبر مرتين، بالاضافه للثلاثيه الدوليه واللي هي دوري الابطال وكاس العالم للانديه والسوبر الاوروبي، وده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع المنتخب واللي تتمثل في المشاركه في 130 مباراه، سجل فيهم 65 هدف وصنع 37، وفاز معهم باهم بطوله اخر 25 سنه وهي كوبا امريكا 2011. وبس يا سيدي وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.